انت تعرف اللي قتله؟ اللي قتلوا الصحابة واولاد الصحابة. شفته بعينك؟ لا، علماءك يقولون. انا ما اصدق الشيء اللي اشوفه بعيني. يا الله، شفته بعينك؟ لا، هذا حسيت به، يعني شعرت به. شعرت بيه، والنبي محمد شفته بعينك؟ لا. شلون جاي تؤمن به؟ نعم، هذا قرآن وآمن بالنبي وآمن بالرسول. وين اكو قران يقول اكو نبي اسمه محمد؟ من يقول هذا محمد اللي انت تتبعه؟ زين، انت تآمن بالحسين وتآمن بكل هالشيء. لا لا، انا جاي حاكيك، انت ما لك علاقة بي. لا. أنا لا. جاي. لا، يعني شنو انت يعني؟ لا، ارجوك ارجوك، من تحاور لا تصير كنغر وياي، يعني لا تقفز. انا جاي حاكيك انت، انا عندي ادلة شلون امنت بالنبي محمد صلى الله عليه واله. انا حاكيك انت، اثبت لي للجمهور القران الذي يشير الى شخصية محمد يقصد محمد اللي انت تتبعه، اثبت لي. يقصد محمد؟ في غير محمد؟ اي، اكو في غيره. منو؟ انا اقول لك، النبي القران يقول: وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. انت في كتبك النبي محمد اللي تتبعه واحد يذبح بالناس، فانت اتبعت غير محمد، مو محمد الذي اشار اليه القران صاحب الرحمة والرأفة والذي جاء بترجمان القران، لان عندك انت في معتقدك النبي يقول جئتكم للذبح، والقران يقول وما ارسلناك الا رحمه للعالمين، فانت تتبع محمد غير الذي في القران.